السلام عليكم محبينا في كل مكان، مصطفى دايما معاكم. موجودين ما زلنا في اندونيسيا. الاجواء اللي انتم شايفينها حواليا الطبيعه الجميله. النهارده نتكلم عن العادات والتقاليد اللي موجوده في اندونيسيا والحياه عموما في اندونيسيا. على قد ما اقدر هلم على قد ما اقدر الحاجات اللي انا فاكرها حاليا دلوقتي هقدر اقولها في الفيديو. ما اعرفش الفيديو ده ممكن يطول ولا لا. والحاجات اللي هتتبقى تانية ما اجي افتكرها في حاجات تانية، او لو الفيديو طول عن كده ممكن اخلي فيديو تاني ان شاء الله، جزء تاني عن العادات والتقاليد الموجودة في اندونيسيا والحياة بشكل عام. طيب، الشعب الاندونيسي عموما هو شعب محترم جدا، مضياف جدا. فانا هبدا باول حاجه انا لاحظتها اول ما جيت هنا من 5 سنين، وهي التحيه او السلام. الشعب الاندونيسي عنده احترام كبير جدا، لما بالذات لما بيكون اصغر منك في السن وجاي بيسلم عليك. هم عندهم طريقه السلام، بيسلم عليك ويوطي كده، بينحني شويه وممكن بيبوس ايدك او بيوطي او بيحب على ايدك. العاده دي اول ما شفتها هنا كانت بصراحه كانت غريبه شويه بالنسبه لي، ولكن موجوده في كل مكان. الصغير بيحترم الكبير حتى لو اصغر منك يعني بشهر بشهرين، ليه يسلم عليك يوطي كده وينحني ويبوس ايدك. وعلى فكرة العادة دي بتخلي عندهم الاحترام بيزيد أكتر وأكتر وأكتر، ودي حاجة مش وحشة، حاجة عجباني جدا. احترام الكبير هنا موجود بشكل كبير كبير كبير، ما شاء الله. ف دي أول حاجة ألاحظها الأجنبي أول ما يجي يزور إندونيسيا، حوار السلام. ودي عادة كويسة أنا شايفها. الحاجة التانية بقى البيوت. الشعب الاندونيسي معظمه ما بيحبش يقعد في شقق او في مباني سكنيه عاليه. اغلبهم بيفضل نظام البيوت. الله اعلم ده راجع ليه، هل راجع ممكن عشان كميه الزلازل اللي بتحصل على مدار السنه، الفيضانات، او العاده بتاعتهم هي عشان عايشين في طبيعه من زمان جدا. هي العاده بتاعتهم ان هم بيبنوا البيوت اللي هي نظام يا اما الخشب يا اما ممكن بالطوب عادي، ولكن المباني اللي هي بتبقى دور واحد. فمعظم الاندونيسيين تحس ان هو الاندونيسي اللي بتشوفه قاعد في شقه او مأجر شقه او شاري شقه، بتحس ان هم شويه، تحس ان هم زي المنبوذ. ده اللي انا لاحظته هنا. لان اغلب الاندونيسيين اللي انا شفتهم سواء غني متوسط فقير، كله بيقعد في بيوت. والبيوت هنا متقسمه على حسب المنطقه وعلى حسب المدينه اللي انت قاعد فيها. فانت لما تشوف مثلا منطقه لحد ما متوسطه، آه، وتلاقي شكل البيوت جميل جدا وبتاع، هو ده العادي اصلا بتاعه. ما تفتكرش ان ده مثلا صاحب البيت ده هو غني، لا لا، هو ممكن يكون مؤجر وممكن هو بيته واخده بالتقسيط او الكلام ده، ولكن هم هي العاده بتاعتهم هنا. العاده بتاعتهم ان هو يقعد في بيت مش في شقه. وفي نفس الوقت لما بيكون عنده لما بيكون عنده البيت هو بيحب يبنيه، حتى لو مثلا واخد نفترض 100 متر مساحه، ممكن يبني البيت باصغر من كده بكتير عشان يسيب مساحه قصاد البيت. هم بيحبوا غية عندهم لازم يسيب مساحه حلوه كده كبيره كده قدام البيت. بيعمل ايه بالمساحه دي؟ يا اما بيحط فيها الموتوسيكل بتاعه الباركينج مع العربيه لو ما عندوش عربيه او موتوسيكل، حتى وعلى الاغلب لازم يكون عنده موتوسيكل او موتوسيكلين كمان. لكن هم الغايه من هنا ان هو بيحبوا يقعدوا كتير جدا قدام البيت بتاعهم، يستقبلوا جيرانهم، يستقبلوا قرايبهم، ياكلوا. فاغلب وقتهم بيقضوه قصاد البيت. فلذلك بتلاقي فيه مساحه، آه، ممكن على حسب تختلف بقى المساحه على حسب البيت وعلى حسب المكان والمنطقه، ولكن لازم دايما هتلاقي فيه مساحه كده قصاد البيت بتاعهم، تبع البيت بتاعهم. فهو لما بيجي يبني ممكن هتلاقيه مش زي عندنا مثلا، لا لازم يستغل كل شبر ان هو يبني كمبنى، لا. هو هتلاقيه ممكن يبني مثلا من ال 100 متر ممكن تلاقيه بني 50 متر بس، ممكن بني 70 متر بس. الباقي هو بيحب كده، الاندونيسيين بيحبوا يقعدوا قدام البيت كتير، ياكلوا زي ما بقول لك، يستقبلوا قرايبهم واصدقائهم. عامل زي الجلسات عندنا كده في المنطقه العربيه. آه، وفي نفس الوقت كمان حاجه تانية كمان بالنسبه للاكل. برضو العادة الاندونيسيين، مش كلهم ولكن عدد كبير جدا منهم، برضو ما اقدرش اقول معظمهم لكن عدد كبير جدا منهم، برضو بيحبوا ياكلوا الاكل بايديهم مش بمعلقه وشوكه والكلام ده. زي برضو بعض بلداننا العربيه، فهم بيحبوا هنا الاكل بايديهم. طيب، يوم بقى الاجازه الاسبوعيه بتاعتهم، ده يوم مقدس.
السبت والحد هنا الاجازه الرسميه للدوله، سواء القطاع الحكومي او القطاع الخاص. فالاجازه بتاعتهم هنا فعلا اجازه مقدسه. يعني الاندونيسي اللي بيكون شغال في القطاع الخاص على الاغلب بياخد اجازته. اللي بيكمل بيشتغل ده تعرف ان هو بيدولهم هنا اوفر تايم كويس جدا يعني. لان هو زي ما قلت لك، هو تحس ان هو يوم مقدس يعني. تلاقي اغلب الاندونيسيين لازم عندهم اجباري كده يخرج بره، يتنزه بره. في المتنزهات اللي احنا فيها دي كده، باركينج، يخرج يروح مولات، ياكل. فالسبت والحد هنا وما شاء الله هم بيعرفوا ازاي يستمتعوا. حتى زي ما قلت، قلتها في كذا فيديو قبل كده، دي حاجه عجباني جدا في الشعب الاندونيسي، ان هو بيعرف يبسط نفسه بابسط الامكانيات اللي موجوده معاه. فقير، غني، متوسط، زي ما بقول لك، بيخرج بره بيتبسط هو واولاده ومراته وعيلته. سواء ياكلوا من الاكل الشوارع، بياكلوا داخل المول، بيشتروا حاجات. ما شاء الله عندهم يعني. السبت والحد هنا حاجه ما شاء الله كويسه جدا جدا جدا. و معرفش ده نابع من ايه عندهم، اللي هو الانبساط. هم بيحبوا يتبسطوا كتير جدا الاندونيسيين. ممكن يكون بسبب ان لسه هنتكلم عن الحاجات دي، على الصبر عندهم والهدوء النفسي الموجود عندهم. ولكن دي حاجه من الحاجات اللي هتلاحظها كاجنبي هنا، يوم السبت والحد هنا. ولذلك هتلاقي تلاقي اغلب النصائح تقول لك مثلا ما تروحش مكان الفلاني يوم السبت والحد، هتلاقي النهارده زحمه جدا. ده لان فعلا اغلب الاماكن المشهوره جدا كمان تلاقي الاندونيسيين ما شاء الله من الصبح بدري، من 5 الفجر ورايح على هناك ما شاء الله. اي مكان مشهور او متحف او مول او مزار سياحي. فلذلك تلاقي النصيحه دايما تدل للاجنبي ما تروحش مثلا في يوم السبت او يوم الاحد. انا افتكر حتى زي بونشك مثلا او مناطق كتير جدا، لما بكون هناك بالغلط كده رحتها بالغلط يوم سبت او يوم حد، يعني بجد مش عايز اقول لك بزهق جدا باليوم اللي انا موجود فيه، بسبب الزحمه كتير جدا موجوده في الشوارع، الزحمه في المولات، زحمه في كل حته. فدي حاجه عجباني جدا ما شاء الله الشعب الاندونيسي، ان هو بيعرف يبسط نفسه زي ما بقول بابسط امكانيات موجوده معاه. سواء فقير، طبقه متوسطه، غني، يوم مقدس عنده سبت وحد. طيب، وبما اننا ذكرنا برضو الاكل الشوارع بقى بالمره نتكلم عليها. اكل الشوارع هنا في اندونيسيا يعني موجود بكثره كتير جدا جدا جدا، في كل مكان وفي كل منطقه وفي كل حته، في القرى حتى ذات نفسها بتلاقي في اكل شوارع، الستريت فود. هو عموما شرق اسيا مشهورين جدا بالحوار ده. والدوله ذات نفسها كمان هي بتدعم الحوار ده. يعني انت ممكن بتلاقي الاندونيسي مثلا على قده جدا كمان، تلاقي واخد جزء من بيته فاتحه بيبيع حاجه. ايه الحاجه دي؟ ايا كان بيبيع ايه. ولكن هو دي ثقافه عندهم ما شاء الله، ان هم قليل جدا ما بتشوف حد قاعد في البيت. مكافحين جدا جدا جدا. فحتى لو هو مش مستريح كوظيفه او مش لاقي وظيفه، سواء هو على حسب حتى تعليمه ايه، بتلاقيه بياخد يا اما بياخد عربيه كده بيعملها في الشارع، يا اما في بيته ذات نفسه بيفتح جزء صغير كده منه يبيع حاجه، سناكس، مشاريب، بيبيع اي سلعه. فالعاده دي موجوده هنا، الثقافه الموجوده هنا دي. وفي نفس الوقت تقريبا زي اللي انا شايفه يعني، هي الدوله بتدعم حاجه زي دي. فاكل الشارع هنا ما شاء الله منتشر بشكل كبير جدا جدا جدا، بشكل واسع. آه وزي ما قلت، عشان زي ما قلت في الفقره اللي قبلها، ان هي الثقافه عندهم اصلا، هو الشعب بيحب يخرج جدا، وبيستنوا الاجازه الاضافيه اكتر واكتر كمان، عشان بتلاقي بيخرجوا يحبوا ياكلوا بره كتير جدا. وزي ما قلت على حسب مستوى كل واحد، الاكل هنا متنوع على حسب الحاجه اللي بتبسطهم ايه، ما بتفرقش قوي. ولكن هم بيحبوا ياكلوا ما شاء الله في الخارج كتير جدا، خصوصا اكلهم الاسيوي او الاندونيسي. فدي برضه حاجه هتلاحظها هنا، سواء انت كنت في مدينه سياحيه او في مدن عاديه، هتلاقي ان الاكل الشوارع هنا منتشر بكثره كبيره جدا. في منه الكويس او النظيف، وفي منه التعبان خالص او اللي ما فيش نظافه قوي، في ده وفي ده. ولكن انا بتكلم بشكل عام، منتشر جدا هنا الاكل الشارع. زي ما بقول، حتى لو رحت القريه هتلاقي في اكل شارع، ستريت فود، منطقه في كل مدينه. طيب، حاجه تانية بقى انا لاحظتها من عادتي برضو هنا في اندونيسيا، آه،
المرأة الحامل لما بتكون الست الحامل في 4 شهور، بيعملوا حاجة كده، حفلة اسمها شكر أو شكور. بيشكروا ربنا، يعني بيشكروا الله. بالذات أول ما بتحمل في الشهر الرابع كده، فتلاقيهم بيجيبوا سيدات موجودة بقى عندهم في المدينة، في المنطقة، في القرية. مجموعة سيدات بييجوا ويقروا مثلا سورة مريم، سورة يوسف، يقولوا شوية أذكار ودعاء وأدعية للست الحامل ولابنها المولود، سواء ابنها أو بنتها في الشهر الحامل، الشهر الرابع. دي حاجة كانت أول مرة برضو أستغربها، يعني بالصدفة كده عرفتها طول ما أنا قاعد هنا بالصدفة. ودي عادة لقيتها موجودة، عادة موجودة عندهم، مش مثلا بيت ولا بيتين. اول ما بتحمل كده المرأة في الشهر الرابع كده، التالت رابع خامس، تبدأ تعمل الحفلة دي. بتبقى مش حفلة، بتبقى ذكر، تقدر تقول ذكر كده لمدة ساعة كده ولا حاجة. وبتوزع فيها وجبات على السيدات اللي بيجوا يقروا سورة مريم مع سورة يوسف مع بعض الأذكار والأدعية ليها. فدي تعتبر عادة ومشهورة جدا ما بين الاندونيسيين المسلمين. حاجة بقى تانية خاصة برضو بالاحترام، زي ما ذكرنا في اول مره خالص، التحيه والسلام. حاجه خاصه بالاحترام عندهم. لما بيكون مثلا انا قاعد اهو، مثلا نفترض قاعد قدام سوبر ماركت، قاعد قدام بيتي، وبيتي ده مثلا في زي نظام حاره مثلا او حاجه، او قاعد على الرصيف، قاعد في مستني في حاجه. لو في حد بيعدي قصادي على طول مباشره، بتلاقي عنده لازم بيوطي كده ويعمل ايده كده، يوطي وينحني وهو ماشي من قدامي. يعني مش بيقف قصادي وينحني، لا لا، وهو ماشي وهو بيعدي بيقول معاف، معاف او معاف، اللي هو اسف، او زي بعد اذنك، حاجه زي كده. بيوطوا كده ويمشوا. ودي عاده موجوده ما بين الاندونيسيين بشكل كامل، عاده منتشره تقريبا 100% يعني. دي برضو لاحظتها، حصلت في انا من 5 سنين، وبعد كده لما سالت عرفت ان دي عاده، وبقيت اشوفها قررت معايا كتير، وبقيت اشوفها في كل حته دلوقتي. يعني انا فاكر برضو اول مره حصلت معايا من 5 سنين تقريبا، كنت انا قاعد، كان الدنيا بتمطر جدا، وقعدنا انا وزوجتي في اندو مارت، سوبر ماركت، وقاعدين، ما كانش فيه كراسي كافيه، فكنا قاعدين زي على الرصيف يعني، وفي تندة مغطيه عشان المطر الشديد جدا وبتاع، وقلنا نركن نريح شويه. فدي كانت اول مره تحصل لي من 5 سنين. إن كل بقى اللي معدي قصادنا، سواء راجل ست، كل ما معدي قصادنا يوطي وينحني ويعدي. ما كنتش فاهم اللي بيحصل، ولو ما بيوطوا وبينحنوا ليه وبيقولوا زي معاف كده او زي اسف. فعرفت ان دي هي عاده الاحترام. لما بيعدوا، سواء انت راجل كبير او صغير، عادي، هي عاده الاحترام. هو بس طبعا مش كبير هيعمل كده للصغير قوي، يعني يكون صغير في السن، بس هي عاده الاحترام، وعاده زي ما بقول منتشره 100%. ف ما اعرفش جاي من ايه، بس هو برضو لازم تحترمهم في حاجه زي دي. مش مطالب انت كاجنبي ان انت تقلدهم، مش مطالب، هم خلاص عارفين انت اجنبي. بس لما تعيش معاهم فتره طويله جدا وبتتكلم بنفس اللغه بتاعتهم، الى حد ما يعني بيعزوك جدا جدا، لو انت متماثل معاهم في نفس الثقافه شويه، في نفس الفكر شويه. ولكن مفيش ماخذ عليك انت كاجنبي ان انت مش لازم تعملها، عادي، هم خلاص هم واخدين عارفين ان انت اجنبي، فمش لازم تقلدهم يعني. ولكن اذا قلدتهم او عملت زيهم، بالذات لو راجل كبير هو اللي قاعد ووطيت من قدامه كده وانت بتمشي، طبعا انت بالنسبه له حاجه عاليه جدا يعني. طيب خش بقى العاده الثانيه، او مش الثانيه يعني، العاده اللي بعد، انا ما بقتش اعد دلوقتي بصراحه. هو الجو جميل هنا طول ما انا قاعد ما شاء الله يعني. طيب عاده بقى من العادات الغريبه اللي انا لاحظتها من تقريبا من 3 سنين 4 سنين، الختان. الاسره هنا لما يكون عندها طفل مثلا عنده 5 سنين 4 سنين 3 سنين 6 سنين 7 سنين، في الحدود دي كده، بيبدأ طبعا عشان هم مسلمين بيختنوا الطفل الذكر. ولكن كل ده عادي. ولكن الغريب بقى هنا انا لقيتهم بيعملوا حفله، مش اي حفله، ده بيوزعوا كروت، كأن واحد بيتجوز، كأن الواد ده بيتجوز. دي كانت اول مره اشوف الحوار ده، يوم ما جالي دعوه لزوجتي، الكلام ده مش فاكر من 3 سنين ولا 4 سنين. فبمسك دعوه متغلفه ودعوه متكلفه ومتغلفه وكل حاجه، وافتح الدعوه واشوفها،
لكن واحد بيتجوز. فقالت لي لا ده ختان، حفله ختان. فرحت الختان وشفت. انا مصور بعد ما كنت ما اعرفش ينفع انزلها ولا لا، لانه برضه هم جيران، على كانت جيران هم اللي عازميننا. وبعد كده عرفت ان دي عاده موجوده مش ب 100% ما بين المسلمين، ولكن عاده منتشره جدا ما بين المسلمين. لما ابنهم بيتختن بعدها على طول او في نفس اليوم بيعملوا حفله الختان. في اكل، بيقدموا اكل مفتوح ومشروبات وكل حاجه. وزي ما بقول لك بيجي لك دعوه، لازم بيجي لك دعوه كده اكنك دعوه فرح، دعوه متكلفه. فبتلاقيهم متكلفين حفله اكنه والله العظيم اكن الطفل ده بيتجوز. يعني فدي حاجه من الغرايب بالنسبه لي. كنت افضل اضحك. انا اول مره رحت الدعوه دي فضلت اضحك جدا جدا، كله عمال يبص لي باستغراب. بسبب ان انا مش ما زلت مش متصور ايه اللي هم بيعملوه. انا كأني في فرح بجد، فرح دي جي ومكلفين بقول لك قعدات واكل مفتوح ومشروبات. وزي ما بقول لك الدعوه بيجي لك دعوه كأنك واحد بيتجوز بجد. وهو طفل عنده 6 5 سنين ده اتختن. يعني اقول لهم هو اتختن يعني ايه المغزى من ده؟ ما اعرفش. ودي برضه حاجه اقولها لك بعدين. يعني انت حاول ما تدققش قوي في العادات الاندونيسيه. انت بتيجي موجود في بلد عايش كويس كل حاجه، مش لازم تنتقد قوي. ولكن انا بالنسبه لي كنت واخد الموضوع عمال اضحك طول اليوم كله، هم عاملين يضحكوا على ضحكي دي. ان انا مستغرب اقول لهم يعني ايه الفكره من كده؟ ده الطفل عنده 5 سنين اتختن، ايه الفكره من كده؟ ما اعرفش. فدي عاده من العادات الغريبه واللي ما شفتش حد برضه اتكلم عنها، لكن انا شفتها كتير وجالي دعوات كتير جدا. بما اني عايش في اندونيسيا بشكل كبير جدا، مش بشكل كامل طول السنه عايش في اندونيسيا، ولكن انا معايا اقامه دايما موجوده هنا في اندونيسيا مع زوجتي، فبروح واجي وعايش بشكل كبير يعني في اندونيسيا. فدي بالنسبه لي كانت عاده غريبه، حوار الحفله للختان وحفله بشكل كامل ومتكلفه. وهنا بيعملوها زي ما قلت برضو للفقير المتوسط الغني. وزي ما بقول مش 100% كل الاندونيسيين بيعملوها، ولكن بشكل كبير جدا عاده منتشره جدا ما بين الاندونيسيين. طيب ايه تاني بقى؟ الادويه والاعشاب. باللي انا شفته هنا على مدار حوالي 5 سنين في اندونيسيا، هي البلد فعلا فيها صناعه ادويه. يعني هتلاقوا الادويه في ادويه محليه كتير جدا جدا. يعني ده من الملاحظ اللي انا شفته يعني. ولكن انا هتكلم في حاجه ايه هنا، ماليش علاقه طبعا بالمصانع الموجوده عندهم ولا الادويه، لكن بتكلم في حاجه بقى هنا ايه، حوار الادويه والاعشاب والكلام ده. الشعب الاندونيسي هنا وتقريبا دي ثقافه عامه برضو في شرق اسيا، جنوب شرق اسيا. لكن انا هتكلم باختصار هنا في اندونيسيا، باللي انا شفته هنا في اندونيسيا. تلاقي مثلا واحد بطنه تعبان شويه، فتلاقيه يشتري كده زي زيت اعشاب مثلا، يعمل على بطنه كده، يقول لك انا ان شاء الله تاني يوم بكره الصبح بعد ما اتدفى كده بتاعهم زي الاسد. مثلا واحد عنده برد، يقول لك خد عندهم مثلا حاجه كده بيبقى اكياس صفرة كده من الناس اسمه، منتشر في كل حته يعني، دواء كده بيبقى عباره عن اعشاب فيه بقى جنزبيل على عسل على حاجات كتير جدا. بيفتح الكيس يشرب، ويقول لك اشرب ميه سخنه ونام وتصحى زي الفل. ما اعرفش الحاجات دي بصراحه. انا برضو بدات اتعود عليها يعني، ما اخبيش عليكم يعني. ولكن ما اعرفش حقيقتها ايه، وهل هي بتشفي انا ولا لا. ولكن في منها فعلا هي اعشاب 100%، مش داخل في اي كيميكال خالص او اي مواد كيميائيه. ولكن دي عاده موجوده ما بين كل الاندونيسيين، حوار الاعشاب والادويه بالاعشاب والزيوت والكلام ده. مثلا واحد ايده اتجرحت، حط مش عارف ايه كده عشبه واعشاب. فدي عاده هتلاحظها للاجنبي اللي قاعد هنا. ممكن انت جاي سايح، الحاجات اللي انا بقولها دي ممكن وانت جاي سايح اسبوع اسبوعين 3 اسابيع مش هتلاحظ الحاجات اللي انا بقولها دي. الناس اللي قاعده هنا مختلطه بشكل كامل مع الاندونيسيين، هو ده اللي هيلاحظ الحاجات اللي انا بقولها. في حوار الاعشاب والادويه هم هنا بيستخدموها بشكل كبير جدا. وحاول برضه زي ما بقول ما تنتقدش. انا هتكلم في حوار الانتقاد ده في اخر الفيديو. كلمه كده لينا وكلمه لاي واحد اجنبي بيجي هنا اندونيسيا. هي عاده عندهم متوارثه من الزمن، حوار الاعشاب والعلاج بالاعشاب والادويه والكلام ده. وهتلاقي موجود في الصيدليات، بيتباع عادي بترخيص في الصيدليات، كل الصيدليات. فدي عاده برضو من الحاجات اللي انت هتلاحظها كاجنبي لو انت عايش بشكل كامل هنا. حاجه بقى كمان بالنسبه للشعائر الدينيه.
اتكلم برضو على المسلمين تحديدا. المساجد هنا، وخصوصا زي ما بقول اللي هيلاحظ الناس اللي قاعده هنا بشكل كبير مش جاي سياحه مثلا اسبوع اسبوعين او نازل في منطقه سياحيه. المساجد هنا ما شاء الله يعني بتشتغل شبه 24 ساعه. بمعنى ان انت هنا في كل منطقه، في كل مدينه، في القرى حتى، هتلاقي المساجد مثلا مش ما بتتفتحش بس في وقت الصلاه بس، لا، قبل الصلاه هتلاقيها مفتوحه، وبعد الصلاه كمان بساعتين 3 ساعات هتلاقي مساجد مفتوحه. بيعملوا ايه على طول؟ بيرددوا اذكار بالميكروفون، اذكار شعائر دينيه، بيقروا قران. خصوصا الاطفال هنا عاده هتلاقيها موجوده بشكل كبير جدا، ملاحظه. يعودوا الاطفال من سن صغير جدا، 5 سنين، 4 سنين، 6 سنين، 7 سنين، بيعودوا الطفل ان هو اللي يأذن، يقرا قران، يقول خطب، يقول شعائر دينيه، يقول اذكار، سواء قبل الصلاه او بعد الصلاه. فما تستغربش وانت قاعد مثلا في منطقه ما او في قريه ما، وتلاقي مثلا على الساعه مثلا 9 بالليل مثلا، يعني مثلا بعد العشاء كده مثلا، نقول بساعتين مثلا، ما تستغربش لما تلاقي الميكروفون كده اشتغل فجأة وبتاع، وما زال شغال من بعد الصلاة وما خلصش، أذكار على قراءة قرآن، وجايز تسمع زي ما بقول صوت أطفال، طفل هو اللي بيقرا قرآن أو بيقول شعر دينية. أنا شايف دي عادة حلوة جدا، عجباني جدا. مع إني معرفش ليه شفت في ناس بتشتكي من العادة دي على اليوتيوب. أنا بالنسبة لي شايفها عادة كويسة جدا، مش وحشة. حتى بتلاقي مثلا الفجر، مثلا تلاقي قبل الفجر كده بساعة بيبدأ الميكروفون بقى في كل مسجد يبدأ يقول الشعائر الدينية قراءة قرآن أو أذكار أو أدعية، ويفضل ممكن يفضل مكمل بعد الفجر لغاية مثلا الساعة 8 الصبح، 9 الصبح، تلاقي الميكروفون شغال بيرد في أذكار. بيكون في مدارس تعليمية، مش مدارس بمعنى مدارس، بيكون في أطفال موجودين في المسجد والشيخ بيعلمهم، وكل ده موجود في الميكروفون ومسموع، سواء في المدينة اللي أنت قاعد فيها، القرية أو المنطقة اللي أنت قاعد فيها، أقرب مسجد ليك. فما شاء الله دي حاجه انا شايفها كويسه جدا، منتشره في كل المناطق، في كل القرى تقريبا. حوار الشعائر الدينيه اللي شغاله بشكل كبير جدا على مدار اليوم. فالمسجد هنا ممكن تلاقيه زي ما بقول لك ما بيفتحش فقط في الشعائر الدينيه بتاعتنا او في الاذان بس فقط، لا، بتلاقي موجود فاتح المسجد قبل الصلاه مثلا بساعتين 3، وبعد الصلاه مثلا بساعتين 3، على طول على هنا على طول كده، اللي انا شايفه يعني ما شاء الله يعني. فانا بالنسبه لي شايفها دي عاده ايجابيه جدا، ويا ريتها تكون عندنا يعني، لانها بتعلم الطفل بصراحه حاجات كتير جدا. وهم هنا هتلاقيها، انت زي ما بقول الشخص اللي عايش هنا ما بين الاندونيسيين مش في المناطق السياحيه، هتلاقي ان هم هنا بيعودوا الاطفال بشكل كبير جدا على الصلاه. وهتلاقي ما شاء الله المساجد هنا ممتلئه بشكل كبير جدا. يعني تروح مثلا المغرب صلاه العصر في اي وقت، ما شاء الله اغلب مساجدهم ممتلئه جدا. وده ناتج ما شاء الله زي ما بقول ان هم معودين الطفل من صغره ان هو لازم يروح يصلي الصلاه بصلاتها في المسجد مش في البيت. وبيعودوه اكتر زي ما قلت، الطفل تلاقيه هو اللي بيأذن مثلا، يطلعوه على المنبر مثلا، يقول ذكر مثلا ويسقفوا له، ما شاء الله. فدي عاده فيهم، ولذلك اغلب مساجدهم ممتلئه في وقت الصلاه. اي صلاه بتروحها، صلاه العصر، صلاه الظهر، صلاه المغرب، العشاء، ما شاء الله دي حاجه كويسه جدا يعني. طيب، وبما اننا اتكلمنا عن المساجد والشعائر الدينيه، هنتكلم عن الاحتفالات براس السنه الهجريه والمولد النبوي. اندونيسيا برضو هنا ما شاء الله، عشان زي ما قلت في الفقره اللي قبلها معودين الاطفال يعني لازم يروح المسجد في كل صلاه، وبيعودوه ان هو يطلع على المنبر، يقول حتى لو ايه على الميكروفون بعد الصلاه مثلا بساعه بساعتين. زي ما قلت المساجد ما شاء الله شغاله بشكل كامل هنا، مش 24 ساعه طبعا يعني فاتح، ولكن ملاحظ انت بتلاقي في كل منطقه كده تلاقي المسجد شغال قبل الصلاه بساعه بساعتين، وبعد الصلاه بساعه بساعتين. آه فهنا بتلاقوا الاحتفال براس السنه الهجريه مختلف جدا، واحتفال بالمولد النبوي مختلف تماما عن منطقتنا شويه. تلاقوا هنا بيطلعوا بكل مدرسه، بيطلعوا زي منافسه كده، كلهم لابسين زي الزي بتاع المدرسه بتاعهم، كل مدارس في كل منطقه في كل قريه. وبيطلعوا في اليوم مثلا بتاع المولد النبوي مثلا، تلاقيهم طالعين مولعين النار مثلا على الحطب، كل واحد ماسكها في ايده وماشيين
بيذكروا الله، بيوحدوا الله، اذكار وشعائر دينيه. انا مصور برضه، عامل فيديو قصير عن حاجه زي دي. وبرضه في راس السنه الهجريه بيعملوا نفس الاشياء برضه، بيوحدوا وبيذكروا الله ويقولوا ادعيه طول ما هم ماشيين. ده الاحتفال بتاعهم، يعني احتفال بسيط وجميل. وبرضه دي من الحاجات اللي نفسي انها تكون موجوده عندنا يعني. طيب هنا بقى نخش على الاندونيسيين بيحبوا يشربوا ايه. المواد الغازيه المنتشره بشكل كبير جدا على مستوى العالم، وخصوصا منطقتنا العربيه. آه، زي الماركات المعروفه، بيبسي وكوكا كولا وسيفن اب وكل الماركات المعروفه، المواد الغازيه. هنا في اندونيسيا مش هتلاقي اي اقبال بشكل كبير خالص على المواد الغازيه. بل انا من ساعه ما جيت عمري ما شفت ماركه مثلا زي ماركه بيبسي مثلا، مش موجوده. موجود هنا تقريبا اللي انا شفته على استحاء، كوكا كولا، وبعض يعني عدد يتعدى على الصوابع كده كم منتج مواد غازي. ثقافه الشعب الاندونيسي ما بيحبوش المواد الغازيه خالص. انت حتى ممكن تروح على براندات كبيره جدا مشهوره، براندات حتى امريكيه، ما عندهاش مواد غازيه. او اذا لقيت عنده مواد غازيه بتكون على استحاء جدا، مشروب او مشروبين او ثلاثه، وبيقدم لك الثقافه بتاعتهم. ايه هي بقى الثقافه بتاعتهم؟ هم هنا بيعشقوا شرب الشاي والقهوه، وعندهم على نفس وزن الازاز كده اللي هي المواد الغازيه، هتلاقيهم نفس الوزن بتاع الازازه كده. تلاقي بقى ايه منتجات مشهوره جدا زي ايستي مثلا، اللي هو الايس تي او مشروب الشاي الساقع، بيشربوه بشكل كبير جدا هنا في كل المطاعم المحليه او المطاعم حتى المشهوره عالميا. فهنا بيشربوا الشاي، القهوه، الحاجات الصحيه كتير بشكل كبير يعني. رغم ان هم برضه عندهم حاجات تانية مش صحيه قوي، ممكن اذكرها بشكل تاني او بشكل كامل في فيديو تاني. ولكن هم هنا ما بيحبوش الصودا بشكل كبير او المواد الغازيه. فدي من الحاجات اللي انت هتلاحظها، انا لاحظتها من اول سنه ليا هنا. كنت رايح في براند امريكي يعني، وكنت طالب براند مشهور جدا يعني في المواد الغازيه. العرف ان هو البراند المشهور بتاع الاكل ده في منطقتنا العربيه لازم او عامل شراكه مع شركه المواد الغازيه دي المشهوره جدا في المكانات الموجوده عنده في المطعم. لا هنا دي كانت اول حاجه لاحظتها، بطلب اسم المنتج الغازي، لقيته مش موجود. فلقيته بيعرض عليا، قال لي ده في عصاير وفي يا اما انواع الشاي الساقع الموجود عندهم، البراندات الشاي الساقع، براندات كمان، براندات من زمان عندهم. فدي كانت اول حاجه الاحظها هنا، ان هم ما بيشربوش صودا كتير ولا مواد غازيه كتير. فدي حاجه تحسب لهم، ان هم لسه ما زالوا محتفظين بالعاده بتاعتهم والثقافه بتاعتهم. وفي نفس الوقت حاجه صحيه ليهم، ان هو ما بيشربش مواد غازيه ولا صودا. زي ما بقول لك، بتدخل اي مطعم، سواء مطعم محلي، مطعم كبير جدا مشهور حتى عالميا، تلاقي الاندونيسي بيشرب دايما، هتلاقي الايستي اللي هو الايس تي، الشاي الساقع، او يا اما شاي سخن او عصاير. ده اللي منتشر بشكل كبير جدا جدا في اغلب المطاعم والمحلات. وزي ما بقول لك هتلاقي على استحاء جدا في اغلب المطاعم، على استحاء جدا. وبعض السوبر ماركت بيبيع منتج او منتجين مواد غازيه من شركه كبيره معينه بعينها بس. غير كده مش هتلاقي زي منطقتنا العربيه المواد الغازيه منتشره بشكل كبير. اكيد في عادات تانية وحاجات غريبه تانية كتير، ممكن ان شاء الله ضمها في فيديو تاني او جزء تاني عن العادات الغريبه في اندونيسيا. ولكن ده على قد ما اقدر، اللي انا فاكره واللي انا حسيته حاليا دلوقتي. فيديو معرفش هيكون يوصل لكام دقيقه. اتمنى بجد الحاجات دي تعجبكم، واكتبوا لي في التعليق ايه اغرب حاجه او اشهر حاجه عجباكم او مش عجباكم في التعليقات. طيب في الختام كالعاده اذكركم بس للتذكره فقط، ما تنسوش تدعموني بلايك وشير واشتراك. اغلب المشاهدين عندي على القناه مش مشتركين، اغلب اللي بيشاهدوا فيديوهاتي. فاتمنى لو انت يعني حتى مش عاجبك اسلوبي، مش عاجبك الفيديو بتاعي، بس انت بتتفرج مره ومرتين وثلاثه على الفيديو، يا اخي اعمل اشتراك حتى من باب الفضول، اكنك طالما انت عندك فضول تتفرج على الفيديوهات من غير ما تحبها، يا اخي ادعمني باشتراك، اكون شاكر جدا ليكم كلكم. فده كان الختام، بشكركم جدا،
وزي ما قلت ان شاء الله احتمال ممكن اعمل فيديو تاني، ممكن ان شاء الله، عن العادات والاشياء الغريبه الموجوده في اندونيسيا. دي كان حاجه كده ارتجاليه من الحاجات اللي انا فاكرها لحد ما، ان انا لو اتكلمت عن العادات بتاعتهم انا ممكن اقعد من هنا لغايه الصبح. يلا هنا يكون الختام، ويلا نقول سلام عليكم.